ما عم بقدر أقرب عليه. بين الحب والشغف. أنا مغرومة فيك. في هوس. بالحلال بالحرام بدي نسرين. في جنون. شو جنات؟ ايه جنات. وفي إجرام كمان. خليه حاسب يلي عم يعمل غلط. وين كنتي؟ يوميا خلال شهر رمضان المبارك على LBCI وال LDC.